ومعلمي رحمة الله عليه. قال لشيخنا مو أي موضوع تحكي عن منبر. قلت له ليش؟ قال شيخنا عيب من الحسين، وأنا محاضرة جاي أنقلها للناس. قال شيخنا تحذر من المنبر. قلت له ليش؟ قال الحسين يحاسبك يوم القيامة رحمة الله عليه في قبره. قال شيخنا عيب من الحسين، أنت تجي الساذج التافه تغلط على الحسين وقدام الوادم بالموكب وتقول روح منا عزلني. شنو انت مفتح مطعم؟ شنو عزلني؟ لكن سبحان الله كتبوا له خادم الحسين والوادم تركض وراه. هي المشكله الوادم تركض وراه اليوم. هي الوادم وفرعون شلون تفرعن عمي؟ وفرعون شلون تفرعن غير الوادم صفر لي؟ وشلون بيتفرعن الواحد؟ وستارك الصلاه ما حد يسلم عليه وما حد يعزمه وما حد يطببه وما حد يزوجه، مو راح ينجبر ويصلي. اسالكم بالله. لكن اذا الوادم تركض وراه ويعطون صدر الديوان بالمجلس، انت عم ابو زيد الهلالي طبعا راح يتفرعن. شو تسوي؟ الوقت ما عندنا سبحان الله. تعال شوف اشبه الناس برسول الله صلى الله عليه واله وسلم خلقا وخلقا ودينا ومنطقا. تعرف لما طلع علي الاكبر ايش قال الحسين؟ اعتنقه الحسين عليه السلام وقال بني علي كلما اشتقنا إلى رؤية جدي رسول الله صلى الله عليه وآله نظرنا إليك يا علي الأكبر لأنك أشبه الناس برسول الله خلقا وخلقا ودينا ومنطقا. وخرج علي الأكبر إلى ليلى إني سمعت من جدي رسول الله يقول إن دعاء الأم بحق ولدها مستجاب. ادخلي داخل الخيمة وادعي إلى ولدك علي الأكبر. ورجعت ليلى أم علي الأكبر إلى الخيام. قالت يا راد تجي. ثم رجع إلى الجيش اللعين جيش عمر بن سعد. وإذا بكر بن غانم عليه لعان الله بينما علي الأكبر يقاتل قتال الأبطال قال والله لأثكل به أبيه الحسين. حميد ابن مسلم يقول له ما كأنه فلقة قمر. قال والله لأثكل به أبيه الحسين. فجاءه وضربه بالسيف على رأسه خر صريعا على رمضاء كربلاء. تعرف الحسين الصار بي لما سقط علي الأكبر والله ما يتحملها الغيور. والله نظر الحسين استشاط غضب، نظر إلى اللعين الذي ضرب علي الأكبر. تعرف ايش قال له؟ قال له قطعت رحمي قطع الله رحمك. والله كلما اشتقنا إلى رؤية جدي محمد صلى الله عليه وآله نظرنا إلى علي الأكبر لأنه كان أشبه الناس بجدي محمد خلقا وخلقا ودينا ومنطقا. الحسين في هذه الأثناء يلتفت إلى خيام زينب سلام الله عليها. قال زينب ادخلي داخل الخيمة فوالله إن خدرك أعز علي من ولدي علي الأكبر. لكن من المواقف المؤلمة يقولون أرباب السير والمقاتل وقف الحسين عليه السلام عند مصرع ولده علي الأكبر. شاعر آل محمد يجسد لنا هذه الصورة بأبيات رحم الله الشاعر.